بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتحدث اليوم عن العالم العربي المسلم ابن البيطار، هو ضياء الدين أبو محمد عبد الله المعروف بابن البيطار، والملقب بالنباتي والعشاب، وهو عالم نباتي وصيدلي مسلم، يعتبر من أعظم العلماء الذين ظهروا في القرون الوسطى، وعالم عصره في علوم النبات والعقاقير، والصيدلاني الأول في تراكيب الدواء ورائد العلاج الكيميائي. ولد في الأندلس بمدينة ملقا، وتلقى علومه في إشبيلية على أيدي علمائها مثل أبي العباس ابن الرومية النباتي وعبد الله بن صالح الكتامي. ولد في عام 593 للهجرة، وانتقل إلى المغرب بعد أن بلغ 20 من عمره، وزار مراكش والجزائر وتونس كباحث في علم النبات، ثم إلى آسيا الصغرى مارا بالشام، ومنها إلى الحجاز وغزة والقدس وبيروت ومصر، ثم إلى بلاد اليونان وأقصى بلاد الروم، إلى أن استقر في دمشق، حيث قام فيها بأبحاثه فيما يخص النبات. وضع ابن البيطار عددا من المؤلفات، أشهرها المغني في الأدوية المفردة، والموسوعة النباتية المسماة الجامع لمفردات الأدوية والأغذية. ويقول في مقدمة الأخير عن سبب تسميته له بالجامع: وسميته الجامع لكونه بين الدواء والغذاء، واحتوى على الغرض المقصود مع الإيجاز والاستقصاء، والذي وصف فيه أكثر من 1400 عقار نباتي وحيواني ومعدني، منها 300 من صنعه، مبينا الفوائد الطبية لكل واحد منها. وقد وضعه وهو مقيم في مصر، وقسمه إلى 4 أقسام، ولم تقتصر جهود ابن البيطار على ذكر مئات الأدوية والعقاقير، بل ساهم في استقرار المصطلح الطب العربي، وأثرى معجمه الذي أصبح من بعده مصدرا ثريا لكل أطباء أوروبا والغرب. اطلع ابن البيطار على كل ما ترجم من كتب اليونانيين وعلوم الأوائل من غير العرب، وقد ساعده على ذلك معرفته بعدد من اللغات كالفارسية واليونانية، حيث درس كتب الطبيب اليوناني ديسقوريدس وغالينوس وأبقراط وابن سينا والإدريسي وأبي العباس النباتي دراسة مستفيضة حتى أتقنها تماما، وشرح النقاط الغامضة فيها، وعلق على مآثرها. وله مقولة مشهورة قال فيها: إن أعمال القدماء غير كافية وغامضة من أجل تقديمها للطلاب، لذلك يجب أن تصحح وتكمل حتى يستفيدوا منها أكثر ما يمكن. كما لا يمكن إغفال تأثر ابن البيطار بكثير من علماء العرب والصيادلة والعشابين، والذين تظهر أسماءهم في مؤلفاته مثل الزهاوي وابن جزلة وأبو بكر الرازي، والكثير من العلماء الذين كتبوا تراثا ضخما. تمكن ابن البيطار من الاستفادة منه وتوظيفه في تأسيس علم الصيدلة وتأصيله عند العرب المسلمين، وصار أوحد زمانه وعلامة وقته في تحقيق النبات ومواضع منابته ونعت أسمائه على اختلافها وتنوعها، فكان ينتقل بين القاهرة ودمشق. قال عبد الرزاق نوفل في كتابه المسلمون والعلم الحديث: ضياء الدين هو أول عالم اهتم بدراسة الحشائش التي تنبت في الحقل وتضر المحاصيل، وكون لذلك مجموعات في الأنواع المختلفة والأصناف العديدة التي تختص بكل محصول. وما زالت فكرة تكوين مجموعات الحشائش هي الأساس الذي يلجأ إليه علماء النبات في أبحاثهم حتى الوقت الحاضر. يعد ابن البيطار رائدا للعلاج الضوئي الكيميائي، فقد استخدم بذور نبات الخلة في علاج البهاق، وكان ابن البيطار يخلط بذور الخلة مع عسل النحل فيقدمها للمريض، ثم يجعله يتعرض للشمس ساعة أو ساعتين حتى يتصبب عرقا، وكان يتابع حالة مرضاه بدقة، حتى أنه ذكر أن البقع المصابة تتأثر وتظهر بها فقاعات، بينما الجلد السليم لا يتأثر، ثم تكتسب اللون الطبيعي بالتدريج. وفيما يتعلق بهذا المرض، كان ابن البيطار أول من ذكر أن الجلد المصاب يصعب علاجه فوق النتاءات العظمية. توفي ابن البيطار في دمشق عام 646 للهجرة، الموافق 1248 للميلاد، وهو في 51 من عمره، وافته المنية وهو يقوم بأبحاثه وتجاربه على النباتات، وتسرب إليه السم أثناء اختباره لنبتة حاول صنع دواء منها. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة ودعمنا بلايك،
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.